المغاربة الاحرار داخل وخارج الوطن، السلام عليكم وتحية لكم وتحية للتتبع ديالكم للصفحه عندي. وكنشكركم بزاف على النضال اللي كتناضلوا داخل وخارج الوطن ضد المحتجين الخونة الذين يبحثون عن الخراب ويبحثون عن الفتنه. وشفت شي فيديوهات اللي ضحكت عليهم. اول حاجة اللي كنشوف هاد المشكل ديال الريف، شحال خرجنا ديال الخونة وشحال بينا الحقيقة ديال الخونة اللي مولاهم الجزائر والبوليزاريو من اجل تخريب هاد البلاد، وداك الشيء عمرهم ما غيوصلوا ليه الحمد لله. شفت شي واحد الفيديو شفتو ديال واحد ديوتي هو والزوجة ديالو كيقطع في الباسبورات ديالو ديال مرتو وشاداهم الخلعة. هذيك الديوتيه ديال مرتو تا هي وجهها ابيض صفر غيطرطق بالخلعه، عارفه راسها انها كدير واحد الحاجة اللي هي خطا وغتندم على هذا الشيء، ولكن حين لا ينفع الندم. حنا بالنسبة لنا الباس ديالنا حنا كنبوسوه وكنشكروا الله على اننا كنتميو لهذه المملكة المغربية الحمد لله. لهذه المملكة ضارة بزاف ديال اعداء الوطن، اللي ضارة بزاف ديال الناس على الاستقلال ديالها ولا يعني الاستقرار ديالها الحمد لله. وهذا مرض بزاف ديال الناس. انا ما غاديش نقطع ال passeport ديالي حيت كنتمي لهاد البلاد، وحنا يد وحده وخوت وحدين والحمد لله، ونشكر الله ونحمدوه. وبالنسبة لواحد السيد اخر عاوتاني اللي شنقول لك مدلول بالنسبة لي انايا، وباينه باينة في الكماره ديالو انه واحد الخائن، واحد المدلول اللي مخبي، حيت ماشي راجل. حيت كون كان راجل وكنعرفك ضد انت هاد الشيء ومع المظاهرات ومع الفتنة وهادي وهادي، وخرج حرق الراية على برا. الله ولي ما تعرفك فين كيفاش تشتتي. حيت علاش كاين هاد البلاد اللي عندهم غيره على الوطن وعندهم روح المواطنة. وحنا بالنسبة للرايه ديالنا كنديروا لها بحال هكا، كنبوسوها ونحمد الله وكنشكرو، حيت الدم ديالنا كتجري فيه الوطنية، والمغرب في دمنا، وكنحبوا ملكنا، وملكنا واحد نصره الله، وشعارنا هو المغرب مغربنا والملك ملكنا والاسلام ديننا والحمد لله. هذا هو الشعار ديالنا، ورايتنا ديما في قلبنا، وما عمرنا ما نخونوا بلادنا ولا نخونوا الوطنية ديالنا. يا اعداء الدين، يا الكفرة، يا الخوارج كما قالوها بزاف الناس وكنساندهم الراي انكم خوارج وممولين من طرف الجزائر والبوليزاريو الخونة. وهذا الشيء ما عمرنا ما غنسمحوا به والحمد لله. وكنشكر خوتنا خارج الوطن في مونتريال في كندا اللي كيدافعوا عيالات الحمد لله ومناضلات، وخرجوا جدبوكم في العود ديالكم، هزينا الراية ديال جامايكا ولا ما عرفت، ها الراية ديالنا هي هادي حمراء ونجمه خضراء، هذه هي الراية، هذا هو المغرب الحمد لله. ما داكشي اللي كتهزوه وكتبغيو تبداو تلعبوا بالاعصاب ديال الوطنيين وديال المغاربة، راه ما عندكم ما تصوروا. راه 43 مليون نسمه الشريف اللي تتفكروا. حنا راه الحمد لله يد وحده، يد وحده ضد العدو واللي باغيين يخربوا بلادنا. راه بنادم راه لا اله الا الله، راه يطلقوا راه يمحيو هذاك الزبل كله. انا بالنسبة ليا زبل كاع اللي بغى يادي الوطنية وبغى يادي البلاد ديالنا وبغى يادي وما كيساندش سيدنا وكيساند هذاك الزفزافي الزبل ديال البشر ديال القروده ديال القردة الخونة الممولين من طرف المنظمات الخارجية ومن طرف الريافه اللي دايرين اللجوء السياسي. باش دزتو نتوما اصلا الشميت، دزتو بهذوك ال passeport اللي كتقطعوا فيهم راه حنا اللي بارئين منكم، راه المملكة المغربية هي اللي بريئة منكم، حيت يا ولاد الحرام نكارين الخير، عشتو هنا وترعرعتو هنا وربيتو هنايا، تربيتو في الاخر كتمشيو تقطعوا الباسبورات فرحانين زعما راك شادين باسبورات اخرين. غتندموا، غيجي واحد غتندموا، تبغي تجي لجدبوك هنا غير تسامح مع الناس وما غاديش تلقى، ما غتلقاش هاد الفرصة هادي. وهذوك باش دزتو راه بالعلاقات ديال المملكة المغربية مع دوك البلدان اللي نتوما تستقروا فيهم دابا، بعلاقاتنا والاقتصاد ديالنا اللي معاهم هو اللي خلاكم باش دوزو دزتو على وجه المملكة المغربية اللي انت كتقطع في الباس الديوتي انت ومرتك. حنا بارئين منك، قطع شي لعبه اخرى. فهمتي؟ راه حشمت وكنحترم الناس اللي كيتبعوا هاد الصفحة هادي. اما راه نقول لك بزاف ما يتقال، انت راك ديوتي وهذيك تا هي راه ديوتي. راه باش فايدينا، باش غنفتخروا؟ عندنا الحمد لله جالية ديالنا اللي عايشه في اوروبا، رجال وعندهم وطنية وكيغيروا وكيناضلوا، هذوك هما الرجال. اما بالنسبة لكم نتوما عندنا زايد ناقص، ما محتاجينكمش ديروا لنا ديك الافلام. وانا كنقطع تا سير قطع شي لعيبه، قطع العصب ديال عندك وغيب. حتى حنا ما باغيين وكديروا راسكم انكم كتدافعوا على المصالح ديال المغرب. اش كتدافعوا نتوما؟ ولاد الحرام باغيين تفتنوها وما عمركم ما غتوصلوا، ما عمركم ما غتوصلوا لهذيك الفتنة اللي بغيتو ديروا في هذه البلاد. علاش؟ الحمد لله بلادنا الحمد لله مستقره، مستقره بناسها اللي كيحبوها وناسها اللي كيموتوا على قبل هذه البلاد، ونموتوا على قبل هذه البلاد. الحمد لله الدم الوطنية ديالنا الحمد لله ما تسمعش لنا بهذا الشيء. ضروري غنوقفوا وغنكونوا يد وحده وغناضلوا ضد المحتجين الخونة وضد العملاء ديال الجزائر وديال البوليزاريو، نعلة الله عليكم الى يوم الدين. وحنا الحمد لله يد واحده، خوتنا المغاربة الحمد لله كنا يد واحدة وما نفوتوش بعضنا. ولي تقيس الاستقرار ديال بلادنا وتقيس مالكنا نخرجوا في جد بوكم الكلب ونوريوكم السياسة ديال الجزائر وديال الزبل باغيين تنفذوها لنا هنا وباغي تخربوا بلادنا. كاينش لا للفتنة ولا للخراب لبلادنا، وكنا يد واحدة ضد بوكم الكلب. تنشوفوا شكون اللي غادي يربح. حنا كنموتوا على ملكنا وغنبقاو ديما تحت يد سيدنا ونناضلوا من اجل هذه البلاد الحمد لله. وهذا شرف لينا اننا نموتوا على الوطنية ديالنا، نموتوا على الكرامة ديال البلاد وعلى الاستقرار ديال بلادنا والامن والامان ديال بلادنا، وحنا يد واحده. وكنشكركم وتحية لخوتنا المغاربة كلهم اللي كيناضلوا على قبل تحقيق الكرامة للبلاد والاستقرار والامن للبلاد ديالنا وكيموتوا على سيدنا. هذا شرف كبير لينا، والله يعاونكم والله يوفقكم، تابروا وكملوا في المسيرة ديالكم النضاليه ضد الحراك وضد الزبل ديال.